عندنا. جيتو جينا شفنا يعطيك الصحة. Donc هذه دوك نكملوها منا وندورو منا مع طريق بسكرة. ومن بعد وزير الاشغال العمومية قلنا له دير لنا المداخل والمخارج. انتم ديروا لنا وسط البلاد، ديروا لنا وسط البلاد، وانتم واش ديروا؟ الشارع اللي تنظف ديروا له ال marquage، ديروا له ال signalisation اللي تنظف، وبلايص اللي باش منظفه هاو ديروا نجيبوا ال citerne نظافة ثم النظافة ثم النظافة. كي تكملوا النظافة تبداو انتم تقعدوا تواسوا. يعطيكم الصحة، ربي يعاونكم. Même ال système يهزنا les branchements هذيك كان فيها رجلين هما اللي قايمة بهم. ومن بعد par la suite خلصت لي هذا. معليش حنا في طلب. الناس يشوفوا.